صباح الخير محبين الزراعة، انا راويكم بتونيا الصحراء البيضة. شوف الجمال، الاناقة. هذا طبعا الابيض. الناس تقول ما تورد عندها ورد الصباح، عفوا البتونيا الصحراء هاي البيضة والبنفسجية. هاي البنفسجية ما تورد طبعا، ما عندها شيء اخوان، ماي شمس مباشرة ام تحت الاشجار تتوسع. لكم اياها هاي بالشمس المباشرة، هاي وردتها. هذا السطر كله بتونيا الصحراء. ها شوفوا هاي البنفسجية، ذيك اللي بالبداية البيضة. اكو واحد عندي ذيك الثالث القزمي الوردي هناك نفس الشيء مخلي. خلنا ندخلكم جوا. ها شوف ما تلوحها شمس هسه جوا. ها كله سطر نفس الشيء بتون الصحراء البنفسجية. خلنا نراويكم بعد البنفسجية. هاي هنا عندك هم بنفسجية، هاي هنا بنفسجية. شوف جاي تورد، بس هنا عندك نبات هسه عطشان مبين مغندب. انا شارح انه سابقا اذا شفت الورقة مغندبة معناتها عطشانة. هذا يمك هسه يمك كله عطشان، يعني رايد لسق ان شاء الله هسه نسقي. فرد يصبرنا شوية، يعني عندنا هواية امور يصبرنا شوية. هاي شوفها، هاي جوال، هاي شوف جوا الاشجار. الناس تقول ما تورد، شوفوها هاي امامكم. ها يعني طقها الشمس مغربلة مثل ما يقول، كلش بسيطة. طبعا اذا اقول لكم ما صدقون، هذا كله من وحدة، من هاي هي الام اصلها. شوفوها هنا كانت الام، بعد هاي فرخها مدري شنو هنا كانت اتذكر. هاي الوردية طبعا هاي هم شوفوها جوا الاشجار. هاي الوردية، بعد الوردية هاي هم الوردية القزمي، بعد هاي الوردية القزمي. طبعا انا قلت لكم بعد هاي طبعا ما عندنا كاثرها لان هاي كبيرة. ما طبعا اي نبات اجيب لنا لازم اكاثرها. طبعا انا للفائدة ننزل مقاطع للفائدة. قلنا لكم البتونة الصحراء تحتاج ماي، انطيها ماي شمس مباشرة غير مباشرة تورد. هاي قدامكم، هاي نفس الشيء تبع لها ام وردة، والبرة بعد اكثر اوردة بالسنادين. طلعت لكم هسه برا، بس ما اطلع لكم برا. المهم قلنا لكم تريد شمس مباشرة ماي. هاي البنفسجية تتكاثر من العقل من البذور. هاي البذرة مالتها بس تلوح الماي تطق بوحدها. خلنا اراوكم، خلنا اوقف مقطع مالتها. هاي البذور مالتها هيات على قولتهم. هاي البذور مالتها هسه نراوكم اياها بعد. جاي طبعا بيها ورد اكثر من البذور.